احنا قايلين ان احنا مش هنتعصب. ماشي. طب ما تنط. استغفر الله العظيم يا رب. احنا قلنا بقى ايه؟ نجيب وجع الدماغ لنفسينا. انت فاهم اللعبه دي بقى لها فتره كده ايه واخده ترند، فقلنا نجربها. بسم الله. هو بقول لك انها يعني لسه كنت بقول ماشي. احنا لسه في البدايه، يعني مش عايزين ان هو نضيق خلقنا، يعني احنا ايه؟ احنا لسه في البدايه. هو كان ايه؟ ايوه. ماشي يا مسهل. ايه ده؟ ايه ده؟ انا بقول لسه في البدايه. ماشي. ماشي. لا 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 لا. ايه يا عم؟ في ايه يا عم؟ ما البدايه كده، امال ايه؟ لا لا. كمان. امم ماشي. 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 انا معاكي بص لحد. اه. ماشي. ايه ده؟ انا ما دخلتش هنا. ما دخلتش هنا. رجعوني تاني. نخش ده بقى. امم ايه ده يا عم؟ ايه ده يا عم؟ يا عم ما امشي يا عم، عدل يا عم. قال لا. وانا مش عارف العب ولا هي اللي مش عايزه ايه؟ ماشي. يا الله. ما كتبوش لما قالوا انها تجيب الضغط. كمان مش عارف النط. ولا انا مش عارف النط ولا ايه؟ استغفر الله العظيم يا رب. ماشي. انت ايه؟ إنسان. انسان؟ وانا بقول لك نوعك ايه؟ انت مين؟ كان تعيش وتعايش. ده بيجي لقدام. ايوه. خليك بص. ايوه خليك. عادي. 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 الهوي. اله. اوعى يكون في حاجه تاني. ماشي. المفروض انا. يا نهار اسود. خش يلا بسرعه. طب ايه؟ اجري اجري. المفروض ده اروح بقى صح؟ اوعى. اللي عمل اللعبه دي دماغه بنت حلال. والله. في حاجه هنا. اه اه اه. مش معقوله تعدي كده. لا بس حلوه. مش بقول لك حلوه. مش بقول لك حلوه. حلوه. عنده اللي عمل اللعبه عنده يعني حته كده. حته زباله. الله. اهو. اهو. اتفرج يا عم. اتفرج يا عم. هو حد كده حلو يبقى ايه ده بقى؟ أهرب على فين؟ أهرب على فين؟ يا راجل. لا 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 لا.
انا كده اللي ضحكت على اللعبه ولا اللعبه اللي ضحكت عليا؟ لا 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 لا. حياة النبي محمد دي اللي يجيب لي جلطة، ما حد هيجيب لي جلطة غير ده. اما تضحك. ايه ده بقى؟ ايه ده شغل خنازير، ده شغل خنازير. قايلين ان احنا مش هنتعصب. ماشي. طب ما تنط. استغفر الله العظيم يا رب. ماشي. طب ليه حط خرم هنا يعني؟ ماشي مش عايزه. حطيتهم هنا ليه اساسا يعني؟ ده ايه ده كمان بقى؟ انا مش سوبرمان. ايه؟ انا طالب غلبان. هو بيطير يعني ولا ايه؟ آه فعلا فعلا. استغفر الله العظيم يا رب. خلينا نلعبها. انا مال انا ترند ولا خرا؟ ايه ده؟ طب ايه طيب؟ استنى كده. يا راجل، يا راجل، يا لهوي. ودي بتمشي برضه من فوق اهي. اقسم برب الكعبه لو يا الله. يا ابن الحرام. انا عايز افهم اللي عمل اللعبه دي كان في دماغه ايه. يعني هو كان في دماغه ايه؟ كان بيفكر في ايه؟ مش طبيعي. ده بني ادم مش طبيعي. والله ده ما طبيعي. ايه ده اصلا؟ ماشي. اتفضل يا عم بقى اتحركوا. طب ايه ده بقى؟ يلهوي. اخبط دماغي في الحيط يا جدعان. طب ما جاش فيها اساسا. انا قلت ده شغل خنازير، والله قلت ده شغل خنازير، ما شغل ناس طبيعية ده ابدا. اهو. يا الله. ده ايه ده؟ اتفضل يا اتفضل يا عم. اتفضل يا عم. اتفضل يا عم. المفروض نقف في من زفت في النص. ايه ده؟ يا عم ارحمه. في حاجة ولا ايه؟ ما مش هتكمل عادي كده، مش هتكمل عادي. مش هتكمل عادي كده، هي لازم في حاجة فيها.
المفروض انط ايوه ايوه ايوه. انا شفت الحته دي وهم بيعملوها بعد. ما انا شفت وهم بينطوا الناحيه التانيه يعني. انا عارف هو لازم مرض، لازم تمرض نفسك. تبقاش بني ادم طبيعي لو ما مرضتش نفسك. والله ما بتبقاش بني ادم طبيعي ابدا. لازم تدور على الخرا وتروح له. ده ايه ده؟ ماشي. طب ما تقفش قدامي. ده هو ايه زي بقى، انت فاهم؟ هتجيلي كده هجيلك كده. اختفي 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 اختفي. ماشي. والله اللي عملها ده مريض نفسي اللي عمل اللعبة دي. اتفضل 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 اهو اتفضل اتفضل. تاني يعني ما بحرمش، انا ما بحرمش ما بحرمش. ده هنا. يا لهوي، ده ايه ده يا جدع؟ ده ايه ده يا جدع؟ ومفروض المراحل دي سهلة. اتفضل يا عم. لسه في البداية. اتفضل. حاطط لك ايه؟ حاطط لك خوازيق. يعني حاطط خوازيق اللي في حياتك. بص بص حاططها فين. شوف حاططها فين. يا جدع حرام عليك يا جدع. بيعلمك ازاي تهرب من خازوق. اهو اتفضل يا عم. اه ما اكيد في حاجه بقى اهو. يا لهوي. لا انا هنا اللي اتخنزرت هنا. انا هنا اللي عملت فيها فرود. يا الله. الواحد ذاكرته بقت عامله زي السمكه. ايه ده؟ كان لسه بيقول لك ايه؟ ايوه. معلش من عندي انا دي. ده ايه ده بقى ان شاء الله؟ حصل له لاج. يا عم اقف بقى يا عم اقف عدل يا عم. يا نهار اسود. طب ايه ده طيب؟ لا كفايه كده كفايه كده والله اقسم بالله كفايه كده. ده ايه ده؟ ايه ده؟